عرفت ايش قد اي لعبه شو تريد اعطيك، شو تريد، شنو اللي ببالك اعطيك اياه. يلا. ترى ما جاي اصور انا، ما جاي اصور، مالك شغل، روح. والله شنو تريد ببالك اعطيك اذا عرفت حسبتها. شنو ببالك؟ تليفون 17 هم اجيب لك. يلا. السلام ورحمة الله. حلفت بالله أنا. ايش خذ هالولد؟ تحداك. شو تقولون يدبرها؟ ها؟ يدبرها يجوز. يا الله. طيب حتى شبس منصور سامو هذا بالهدايا. اللوتي قام يحسب 100 ظن هم ما يخالف. يلا. ما اعرف. ها؟ والله النص تخربطنا. ليش؟ يعني ما عرفت تحسب هسه؟ لا اعرف بس تخربطن الفلوس. تخربطن؟ يعني ايش قد تطول بيهن؟ ما تقدر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله.